هم يقولون النملة هذه يذكرون عدة أمور فيها. يقولون أحست وبادرت. أحست بوجود سيدنا سليمان، وبادرت نعم. بالإخبار، ونادت يا أيها، ونبهت، ما شاء الله، مو هكذا؟ وأمرت، ادخلوا، ونهت لا يحطمنكم، وأكدت نون التوكيد، ونصحت، وبالغت لما قالت يحطمنكم كلهم ما يترك وحده. نعم. وبينت من الذي يعني راح يحطمهم. وأنذرت وأعذرت ونفت. أنذرت النمل وأعذرت، أعطت عذر لسليمان ما يشعرون. أعذرت الفعل. مرة ثانية ممكن نكتب، ممكن هذه النملة، هذه الدلالات جيدة. أحست وبادرت ونادت ونبهت وأمرت ونهت وأكدت ونصحت وبالغت وبينت وأنذرت وأعذرت، ما شاء الله، وأعذرت ونفت. كم؟ 13. ما شاء الله، من نملة. هذا الحقيقة يعني هنالك يعني ما هو أهم من هذا حقيقة. يعني التركيب، التأليف، ليس المهم هذا الجمع، لكن هو يعني تأليف العبارة. ولا يعني احنا في كل عبارة نقولها ممكن نذكر جملة يعني أمور من هذا النوع. يعني صحيح، كل عبارة نقولها فيها من هذا. صحيح. لكن كيف تركبت هذه العبارة؟ هو قالت يا أيها النمل ولم تقل يا نمل. ما الفرق؟ كل نداء. لا نداء، لكن هاي فيها تنبيه. أيها طبعا مو تنبيه. نعم. وأي وصل لنداء ما فيه ال، ولا لا؟ هو المنادى الحقيقة النمل ولا أيها؟ من المنادى في الحقيقة النمل، وليس أي هي في الحقيقة توصل. صحيح، نعرفها منادى لكن توصل. لماذا؟ حتى إذا كانت واحدة مشغولة لم تسمع فيما بعد، لأن لو قالت يا نمل وواحدة ما سمعت ما منتبهة فوتها النداء. الله أكبر. طبعا تنبيه هذا. هذا الفرق بين يا فلان يا أيها. نعم. يا كذا ويا أيها. تنبيه. جيد. ادخلوا. الخطاب هذا ضمير عقلاء. بل لم يقل ادخلي. أنه نمل ولم يقل ادخلنا. صحيح. فخاطب يعني الخطاب خاطبة بالعقلاء. نعم. يفهم الأمور، يعقل الأمور، يعي النصيحة. ثم قال مساكنكم، يعني كل وحدة تدخل إلى مسكنها والسكن تستقر فيها، مو يعني كيف ما كان، لا، تدخل في المسكن. مساكنكم، المسكن التي تسكن فيها وتستقر. إذ نفهم أن لكل نملة مسكن. لابد هكذا. سبحان الله، ليس كلهم في جحر واحد أو في مكان واحد. وبعدين والإضافة إلى ضمير العاقل كم، مساكنكم طبعا. ثم ذكر سليمان باسمه العلم، لا يحتمنكم سليمان. لم تذكر الصفة، ما تتحمل المسألة. بمعنى يعني هم أول عرفت تعرفه وإن لم تذكر، والنمل يعرفه وإن لم يذكره، لأن هذا يحكم الجميع. الله، جميل. هكذا غير مجهول. صحيح. وحتى رأسا يبادرون للدخول وجنوده أيضا لم تقل والجنود، جنود سليمان. ما الفرق؟ هذا الحاكم لجنود سليمان أكثر من غير الجنود. جنود سليمان له جنود كثيرة من الطير والوحي، وعنده جنود كثيرين. ليسوا، لو قالت الجند المقصود بهم العساكر فقط، الجيش مثلا. يعني جنود سليمان كثيرين، حشر لسليمان جنوده من الجيش كثيرين. من الإنس والجن. ثم قالت وهم لا يشعرون، نفت شعورهم ولم تنفي العلم. وقالت وهم لا يعلمون، يعني جنوده، معذرة، جنوده تشمل الجن، الإنس والجن والطير. جنود سليمان. ولو قالت الجند تقصد الإنس فقط. ليس بالضرورة، لكن جنوده الإضافة إلى سليمان تعظيما له. وأيضا يعني جند سليمان كثير ومتنوع ومتعدد.
فتبسم ضاحكا من قولها يعني. والله تبسم ضاحكا أيضا، لكن سمع الكلام. سمع الكلام وعرفه وأدركه كيف تخاطبهم. بس لا يحطمنكم ولا لا يحطمن؟ لا يحطمن. لا ينهي حتى تنهي من؟ تنهي النمل عن التواجد في مثل هذا المكان حتى لا يحطم. نعم. أصحاب الإعجاز العلمي يقفون عند يحطمنكم هذا، لأن النملة مصنوع من مواد سيليكونية. هذا كاميرو. يحطمنكم يميتكم مثلا أو يدهسكم. لا نعم، يعني في مادة سيليكونية قابلة للتحطيم هذه. سبحان الله العظيم، سبحان الله.